السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ جيناكم فيديو جديد وحلقة جديدة، ان شاء الله تعجبكم. اليوم جبت لكم عن glitch ماينكرافت. ثواني بس تعدل العالم. glitch صراحة تعبت عشان جمع الاغراض. glitch الا هو تدبيل الاغراض، يعني double الاغراض. في ناس، يعني في شخص واحد بس انا اعرفه من زمان، قلت مو هسه تجي وقتها. يعني أنا في ناس تجمع خشب وتسوي لكم ال glitch، فأنا هسه اليوم مش اسوي لكم بالتدريج. فحم، ذهب، iron، emerald، diamond. قسم بالله هذا انا جمعتن، انا وحدي جمعتن، يعني تعبت. دخلت caving، caving جدا جدا ممتاز، اول مرة اشوف مثله. هاي شوف الاغراض هذه وينهن. صراحة لقيت emerald كثير. هاي شوفوا ذني. بس لحظة بس جمع وناخذ السرير. لا، هذا glitch مو أني عرفته، عرفته من شخص أمريكي سوى شرح عليه ونشره، فاكتشفت أنا، عرفته من عنده، مو اكتشفته، آسف. خلنا ننام، sleep sleep. يلا هسه بالثواني بس خلي يجي الظلام أكثر. يلا يلا يا شمس عشان نبدي بال glitch. لحظة هسه بس ننام. الشرح حيكون شوية طويل، شوية أمل ما يكون أطول أكثر. لحظة انتبه هنا على السريع. الصراحة نبدي بالشرح. آسف في تلك الفيديوهات يعني إذا أزعجكم الصوت لما أخلي إيدي على السماعات. ال glitch ما يصير مثلا حبة واحدة، شوف ال glitch ما يصير يعني حبة واحدة من ال coal، شوفوا ما يصير. لحظة هسه ناخذ ال coal نرجعها. أهم شي لازم يكون ال inventory كله فارغ فارغ عشان ما يزعج النت. هسه ناخذ لازم كل شي حبتين، كل شي. هسه ناخذ ال coal حبتين، نضغط على ال coal راح تلقون الكلمة هاي، شوفوا الكلمة هذه ضغطنا على ال coal. لحظة خلينا نعيدها، لازم شوي دقيق لازم يكون. نضغط مرة راح يطلع لكم كلمة هنا، نضغط مرة ثانية، نضغط بصف الفراغ الثاني، شوفوا 2، نوخر اصبعنا نرجع نخليه 5، 8، نوخر الاصبع نرجع نضغطها 13، 21، 34، 50، 55، 25. حلو، مثل ما تشوفون صار عندنا coal كثير. نرجع نخليه بالصندوق هسه ونروح على الذهب. هسه نروح على الذهب، ناخذ الذهب. هسه نضغط على الذهب مرة ثانية خلي يطلع هاي الكلمة، نضغط عليه مرة ثانية ونضغط الفراغ الثاني بسرعة. شفتوا؟ فمرات ما يصير هذا، يعني ما يصير، يعني لما تضغط عليها ما يصير. اخرج من اللعبة واخرج من هنا، اخرج من العالم مالتك وارجع له. هسه نجمع، ما يصير يعني 13 الا من الاثنين وفوق، وتقدر تسوي بلوكتين. هسه نجرب، لا بلوكتين ما اريد شرح يعني طول كثير. 5 5 64 stack و25 نقدر نسوي ال nether. خليهن هسه نروح على ال iron، ناخذ نضغط عليه خل تطلع الكلمة، نضغط عليه مرة ثانية ونضغط الفراغ الثاني بسرعة. هاي طلعت لنا حبة شوية بس، نخليه أحسن. نضغط عليها، هذا نضغط عليها بعد أكثر أكثر. هي بشرط يعني ما يصير داخل اصبعك، ما راح يصير glitch. شوفوا ما يصير، أصلا ترس. حلو، خليه هسه نروح لل emerald، نضغط عليه مرة، نضغط الفراغ الثاني بسرعة. حلو، ال glitch بس التحديث 0.10.4. بالله خلينا نظل ضاغطين على الفراغ. ما يصير. شوفوا، ما يصير الا توخر اصبعك وترجع تضغط على الفراغ اللي بصفها الثاني. شوفوا، هاي هسه 55، راح يصير 25 بصفها و stuck. نرجع هسه أطعم شي، أحلى شي، أهم شي لازم يكون أهم شي diamond. ناخذ اثنين diamond. الله، مرة واحدة يطلع كلام، مرة ثانية نضغط الفراغ الثاني بسرعة. حلو حلو، 3، 5، 8، 11، 13، 21، 34، 55، stuck هو 25. ها الله، لحظة، كهدية صغيرة مني لكم. نعدل أوضاعنا كل ما نحتاج. هاي الطريقة الممتازة، يعني ما يحتاج، بس أهم شي تاخذ لك اثنين. يعني هسه ناخذ هذا كله، 49 العدد الكافي. حلو، خلف الكواليس. ها، تنك، 2، 3، 4، 1، 2، 3، 4. صحيح. شوف ال skin، الله حلو جدا، ممتاز. لحظة، الخشب، الخشب هم دبلته، تقدر تدبل كل شي، كل شي، كل الأغراض ما عدا الأسلحة، لأن الأسلحة سلاح واحد ما في سلاحين. لحظة، ما يحتاج. هسه راح نكون الأغراض كاملة: معول، shovel، سيف، axe، محرثة، سيف، خلي axe، لا ال axe، لحظة ثواني، ال axe هنا، خلي هنا ال axe هنا، ال pickaxe، ال axe هنا أقصد، آسف آسف. full diamond. شفتوا؟ يعني 3 ثواني، مو 3 ثواني، 3 دقائق تقدر تسويها. cobblestone ناخذ. صحيح الشرح طول، بعد 10 الاحتياط. مكان ممتاز. لا لا لا، شوية بعيد عن هذا المكان، يعني بعد ما نقدر نوخره. هسه واحدة هنا، واحدة هنا، واحدة هنا، واحدة هنا. cobblestone ناخذه، علامة زائد فوقها، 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 آسف. خلصنا. نحتاج بعد نجمع. حلو، بعد ما يحتاج يعني أغراض، كل نوع، كل خشبة نوع. لحظة، شغلة بعد ما، أهم شغلة ما سويناها اللي تأخرنا عنها. يحتاج iron 2، ال iron عندنا ما نقدر له. 3، 6. أحسن يعني ما أحسن ما بدون jailbreak، بدون هاكر. شو اسوي هنا يا شيخ؟ ندخل على هذه، أهم شي هذه، نروح نرجع لهذا المكان. هسه هاي عشان آسف، كل وحدة هنا. نوخر هذه الزايدات. علامة السيف نضغط عليها، كونا النذر. شوفوا ما في أغراض. cobblestone، cobblestone، حلو. هسه نرجع للخزن. كنتر. حيبقى مثل ما هو. أحسن طريقة، شوف ايش قد نجمع أكثر أكثر، بعد أكثر. الأغراض يعني مال النذر تجي هنا، هاي اسمها بوابة النذر. فيها والله فيها الأغراض. لا، فين مكاننا؟ نروح نمشي نمشي. ما شفتوا صنعنا النذر. الأغراض اللي جمعناها stack 36 cobblestone. نمشي أكثر. هذا شوفوا أغراض بدون ما تتعب نفسك. الأغراض هذا القلدش مفيد جدا، مفيد بدون hack. مو hack، هو أصلا مو hack. نزين الأماكن. نصعد. نزين الأماكن. هذا كان شرح اليوم. شوفوا stack diamond، تقدر تحول بلوكات أيضا. البلوكات أهم شي لازم كل شي اثنين، أهم شي اثنين يكون عندك. Full armor diamond، الأغراض كلها. هذا كان فيديو اليوم، إن شاء الله يعجبكم، إن شاء الله أحصل دعم في قلتش ثاني عندي مفيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.